متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه المرة مع تأشيرة أو كيفية طلب تأشيرة هولندا بالنسبة للجزائريين. كما نعلم أن هولندا هي دولة عضو في فضاء شنغن. هولندا ولا لي بيبا أراضي المنخفضة. أول شيء معليك إلى التوجه إلى هذا الموقع VFS Global. أخليكم رابط الموقع في صندوق الوصف. VFS Global خاص بطلب تأشيرة هولندا. جو هنايا، هذا هو الموقع الرسمي تاع VFS Global. شوفوا أنواع التأشيرات. أولا تيب دو فيزا، كما رانا نشوفو هنايا تيب دو فيزا، فيزا دو كورت دوغي، كاين فيزيت كارايب، كاين فيزا لونغ سيجور. فيزيت كارايب يعني هناك بعض الجزر تابعة إلى مملكة هولندا تقع في المحيط الهندي. سان مارتن من بينها جزيرة سان مارتن المعروفة. فيزا كورت دوغي نجد فيها التأشيرة السياحية. وبالنسبة للفيزا لونغ سيجور، مثلا شخص عنده عقد عمل مرتبط بعمل في هولندا، يعني يكون طلب فيزا طويلة المدى اللي هي فيزا لونغ سيجور. نشوفوا اليوم التأشيرة السياحية. التأشيرة السياحية demande de visa pour visite touristique ou la demande de visa visite officielle et d'affaires, demande de visa pour visiter la famille et les amis, demande de visa pour le transit, demande de visa pour visite touristique. Le tourisme، شوفوا شو الملف document requis caractéristique، ملف خاص بالتأشيرة السياحية. Attention, vous devez vous présenter en personne. Les réglementations de Schengen exigent la prise d'empreintes digitales. يعني بالنسبة المعني بطلب تأشيرة لازم يحضر في مركز VFS Global لأخذ البصمات. Veuillez noter que tous les documents déposés doivent être fournis en original ainsi qu'une copie simple. يعني كل أوراق الملف تكون أصلية ومعها نسخة، يعني une copie. Si les documents sont en arabe, ils devront être accompagnés d'une traduction en français, néerlandais ou anglais. يعني كل الأوراق تاعو باللغة العربية معليه يديرلها ترجمة باللغة الفرنسية، الهولندية أو الإنجليزية. دوكيمون أفورنير، يعني نفس الشيء مع معظم تأشيرة شنغن، يعني نفس الملف تقريبا. جواز السفر، votre passeport en cours de validité, minimum 3 mois en plus à la durée de séjour demandée, plus copie de toutes les pages du passeport, acte de naissance pour les enfants ou la fiche familiale. الاستمارة un formulaire de demande، يعني استمارة طلب التأشيرة، document rempli en néerlandais, français ou anglais. الاستمارة تكون مملوءة باللغة الهولندية، الفرنسية أو الإنجليزية. deux photos d'identité، يعني صورتين شمسيتين.
photocopie de toutes les visas Schengen que vous avez obtenus les 5 dernières années et les pages avec les tampons d'entrée et sortie de l'espace Schengen. يعني إلا كانت عندك فيزا من قبل بجواز سفر، ما عليك كيما قلت لكم دير كاع لي كوبي تاع لي باج تاع لو باسبور تاعك تاع جواز السفر، بروف ديتا سيفيل، اكت دو مارياج، اكت دو سيليبا يعني فيش انديفيديوال الا كنت غير متزوج، وإلا كنت متزوج اكت دو مارياج، اون اسيورونس دو فواياج يعني من اي وكالة تأمين، لا اس ا ا ولا اكزا ولا هما يخدموا لك لاسيورونس دو فواياج. الريزرفاسيون دوتيل بالنسبة للتوريزم نعطيكم هذه المعلومة، ماذا بيك لا ريزرفاسيون دوتيل تاعك تكون كونفيرمي، وماذا بيك اذا حبيت يكون عندك ولا تكون نسبة الحصول على التأشيرة عالية، ما عليك يكون لو روسي دو بايمون تاع الفندق في الملف مع لا ريزرفاسيون. يعني ما يعطولكش الفيزا تقدر تريكوبيري الدراهم تاعك عن طريق بطاقة فيزا كارد، ماذا بيك تديرهم ان بروف اللي راح تقنعهم للتحصل على هذه التأشيرة اللي هي تأشيرة شنغن. ريزرفاسيون دوتيل، بروف دو مويان دو ترونسبور، ريزرفاسيون بي دافيون الي ريتور يعني حجز تذكرة الطائرة، حجز فقط يعني ما تشريش لو بي دافيون، يعني une réservation فقط. relevé d'un compte bancaire en dinar pour les 3 derniers mois plus justificatif des ressources économiques en euros durant le séjour، مثلا carte de crédit international visa card ولا ماستر كارد ولا chèque de voyage etc. يعني شيء يثبت عندك العملة الصعبة مع relevé تاع لو كونت بالدينار الجزائري تاع 3 أشهر الأخيرة. لي دوكيمون سويفون بالنسبة لي سالاري، كما قلت لكم لي سالاري يخدموا عند خواص، اتستاسيون دو طرافاي ولا كونطرا دو طرافاي، اتستاسيون دافيلياسيون على كناس، شهادة الانتساب إلى الضمان الاجتماعي وشهادة العمل، اوريجينو بليس كوبي دي ديرني 3 بيلتان دو سالير، لي فيش دو بي تاعك لي زوريجينو مع لي كوبي تاعهم، والتيتر كونجي. بالنسبة لي فونكسيونير كذا نفس الشيء، اتستاسيون دو فونكسيون، اوريجينو 3 derniers bulletins de paye originaux des relevés bancaires des derniers 3 mois. هذا هما بالنسبة لي بروفيسيون ليبرال ولا لي كوميرسون ولا لي زوم ولا لي فام دافير، رجل اعمال ولا تجار ولا اي شخص مثلا يخدم عند روحو. البروفيسيون ليبرال اوريجينال اي فوتوكوبي دو ريجستر دو كوميرس يعني سجل تجاري، l'original traduit en français ou en anglais يعني سجل تجاري الجزائري تجيب باللغة العربية ديرلو ترجمة رسمية باللغة الفرنسية أو الإنجليزية. original et photocopie certificat d'existence، original et photocopie de l'extrait drôle تاع الضرائب، original et photocopie de l'attestation du pouvoir de gérance. هذه بالنسبة كما قلت لكم الشخص لو جيرون، شخص مكلف شخص بيكون جيرون مثلا في المحل تاعو او في الشركة، بروكيراسيون تاع لا جيرونس. اوريجينال اي فوتوكوبي دو فورمولير C20 افيك شيفر دافير اي بينيفيس يعني لو C20 تاعك يكون فيه لو شيفر دافير والبينيفيس. اوريجينال اي فوتوكوبي دو لا ميزاجور دو لا كاسنوس يعني لا ميزاجور تاع لا كاسنوس. originaux des relevés bancaires personnels du demandeur des derniers 3 mois. Carte professionnelle du demandeur et décision d'installation délivrée par l'ordre professionnel selon le cas. مثلا un pharmacien عندهم تاع l'ordre يعطولو لا كارت هذه professionnelle du demandeur عفوا la décision d'installation. originaux et photocopies des relevés bancaires de la société algérienne des 3 derniers mois ou autre preuve de la propriété de biens ou d'autres moyens de subsistance selon le cas. agriculteur بالنسبة للفلاحين attestation d'exploitation agricole، certificat de titre de la propriété agricole يعني هذه الأوراق كلهم تخرجهم مديرية الفلاحة. autre preuve de la propriété de biens ou d'autres moyens de subsistance selon le cas originaux des relevés bancaires des derniers 3 mois
و dernière déclaration de revenu annuel. يعني كل هذه الأوراق المدير يتفق لها مع لي رولوفي بانكار تاع لي dernier 3 mois. لي روتريتي ملف يتكون من ورقتين فقط: اتستاسيون دو بونسيون يعني تخرجها من السيانار الصندوق الوطني للمتقاعدين، كذلك لي اوريجينو دي رولوفي بانكار دي dernier 3 mois مع لي رولوفي تاع لي dernier 3 mois. كما قلت لكم لو رولوفي ماشي شرط يكون تاع البنك، يقدر يكون تاع البريد تاع سي سي بي كما نقولوا، برك يكون فيه لو موفمون بالدينار الجزائري. بالنسبه لي ستوديون سيرتيفيكا دو سكولاريتي يعني شهاده كما نقولوا شهاده مدرسيه، مع بطاقه الطالب كارت ديتوديون دو لاني اونكور يعني بطاقه الطالب تكون ساريه المفعول، يعني يكون الاتوديون هذا مازال يقرا. جوستيفيكاتيف دو لا سيتوياسيون سوسيو بروفيسيونيل دي بارون يعني تدير لي فيش دو باي تاع لي بارون تاعك، كذلك شهادة ميلاد باللغة الفرنسية اكت دو نيسونس اون فرونسي. هذا هو الملف الخاص بتأشيرة التأشيرة السياحية إلى هولندا. يعني لا باز تاعو هي كما قلت لكم لا ريزرفاسيون دوتيل ولا لا ريزرفاسيون تكون مع اون اجونس دو فواياج في هولندا، يعني تكون أوراق تثبت بأنك ذاهب إلى السياحة، يعني يكون فيها بروغرام. هذه هي، هذا هو الملف. السلام عليكم ورحمة